قمر قمر وأحراز الحسين دروعه خشيت أمية أن يحين طلوعه يلظى بصالية الحمية صدره لكن إلى نهي الحسين خضوعه لما تكاثرت المصائب ظلمة سالت على طفل الرباب دموعه حتى امتطى للموت صهوة برجه والليل تملأ كربلاء جموعه والقوم في رهب ولما أندنا فيهم بآيات البراء صدوعه علموا بغاشية العذاب وأنها قدر تحتم في الطفوف وقوعه قمر ومنه الموت يجفل رهبة وبكى رضيعا في القماط يروعه أم البنين أبت له أن تنحني إلا على حزن الحسين ضلوعه قمر صلاة الحرب مسجد عشقه فيها يطول قيامه وركوعه صلى على حب الحسين مدرجا يلهيه عن نزف الجراح خشوعه وثبت له الأرواح وثبت له الأعداء وثبت له الأرواح مظلمة ليقبضها على نهر الفرات سطوعه هل كان موسى حين فرق لجة البحر العظيم إلى الخيام رجوعه أم سيفه إنجيل حق حيث لا يدمى على جسد الصليب يسوعه إن جللت عينيه هيبة حيدر فالأصل قد نميت إليه فروعه.